أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا
سبحانك فقنا عذاب ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ما شاء الله الله أكبر ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا الله أكبر ما شاء الله حفظك الله ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم الله الله ما شاء الله نعرة تكبير بالله تكبير
عزمة قرآن. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا. الله، ما شاء الله يا شيخ، أحسنت. نعرة تكبير، نعرة تكبير. ما شاء الله، ما شاء الله. والله عنده حسن الثواب. الله أكبر. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. جميل. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها الله والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله الله الله. سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا
الله أكبر الله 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 والسماء وما بناها ما شاء الله والأرض وما طحاها الله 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 ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها الله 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 أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها الله الله أكبر الله أكبر ما شاء الله حياك الله पढ़ते रहिए कारी साहब पढ़ते रहिए अरे बेदार हो के सुनिए मेहमान है दूर से आए कैसे बैठे आप कहिए एक मरतबा सुभान अल्लाह इंशाअल्लाह ऐसा पढ़ेंगे आप याद करेंगे यादगार तिलावत होगी हौसला अफजाई फरमाए कहें सुभान अल्लाह जरा सीधे होकर बैठिए सोइए मत जागिए वरना फजर की अजान दे दूंगा फिर पढ़िए कारी साहब खूब पढ़िए इंशाअल्लाह ये तो अरे सुनेंगे नहीं सुनेंगे अगर आप कहें तो दुआ करा दें हैं क्या कह रहे हैं जी सुनेंगे इंशाअल्लाह तो होशियार होकर सुनिए इस चीज से बहुत असर पड़ता है इंशाअल्लाह सुनेंगे कहिए सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला والسماء وما بنيها नारे तकबीर बिल्लाहि तकबीर अज़मत कुरान माशाअल्लाह या शेख माशाअल्लाह قد أفلح من زكيها माशाअल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة माशाअल्लाह الذي
يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله ما شاء الله ما شاء الله. وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. إنها عليهم موصدة في عمد ممددة كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم
नारे तकबीर, नारे तकबीर। ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله. سبحان الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله